هون صرنا بجنب محلنا بالضبط. براسك كان صرنا 15 minutes من ما طلعت من البيت لعند المحل، هيك اتجاه الشمس. هاي محلنا على ايد الشمال. مصير stop. وهاي محمد وويندي قاعدين برا بتفسحوا. يا عيني يا عيني يا عيني عمو، يا عيني عمو ويندي، ويندي وعمو قاعدين مثل حرس الغوافر. يعني يا عيني حرس ايش؟ حرس الغوافر. حرس الغفر مين؟ هسه ما هو التعليق هلا. تعال زم اكلاتك، تعال لخلي الله يكون فيك انت والمنسف تبعك. ويندي راحت على سيارة هلا بتيجي، يلا انزل. هذا محمد ابو راس. تصور صور حالك شوف. بديش انا اتصور هيك يشوفوني، هيك يشوفوني. جيب الاكلات ولا بدكش؟ يلا محمد، لاكي الاولاد. وين ويندي؟ عن ابوك ما تكون جاي عشان ويندي. روح ذكي ذكي هناك عمي. وين ويندي؟ يلا فوتوا. طيب وين؟ هذا المحل تبعنا. فوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا سويري. هذا هو. يا عيني يا عيني يا عيني. Taking a picture for you ladies. Taking a picture. Nice picture over here. Look at his pants. This is my pajama. I bring a food for my brother. I can see you got your pajamas. هذا اللي فتحناه جديد بالطبع نصه فاضي والثلاث خربان وما اكل هوا. Oh, my God, you got kids too. Hi, Wendy. Hi, Wendy. Hi, Wendy. طبعا هذا صار يموت على ويندي. هذا المحل، هذا الشق الثاني، هذا الثالث. وهاي ال walk-in بالثلاجات مع ال walk-in cooler. ونتجه إلى أبو حميد. وهذا ال deli case. هذا محمد مع الزبوني الشرهة. وهذا ال counter اللي لنا. وهكذا أعطيناكم لمحة ملمحة عن محمد بس مشان تشوفوه، مشان ما تقولوا. The expensive cigarette we have. The least expensive, the Maverick? No, we have more cheaper. We have Marlboro Menthol for $4. Just give me, do you have a Maverick? Yes. Light? Yeah. Not menthol, but light. Yeah. Sure. 100s? Give me the regular 100 set. Four flavors, right? Yeah. That's going to be 13.65. شو هذا كمبيوتر محمد، بدنا ننزلها للبلاد بدي اوديها. فرجيتهم صورة صرصورة already. بتجنن صورتها. يلعن ابوها. لسه اخذناها عينة. وقفي. اخذناها عينة بس. شوف شوف صارت ترجم. وهذا ابو حميد. العافية يا اخوان. هذا تفرجوا عليه بعوارة، راح كلهم يتفرجوا عليهم. يتفرجوا عليهم، كل اللي بعوارة يتفرجوا عليه. تفرجوا على كل يدعكون. وهذا المختار اذا بتعرفوه، شفتوه قبل هالمرة ما بدري. مطلوب. هذا wanted، معلقين له صورته في المحل، قاعدين هذا معلقين صورتك في جنب وجع الراس. يعني انت شايف هذا لوجع الراس كله، شايف؟ جربناها فيك. وصورتك في جنبين، يعني هاي انت الوحيد اللي مسكين وجع راسك، وفي جنبك سكاي لاين. يلا نراكم في القريب العاجل. على الطريق، على الطريق راح جايين توش لموز. شو طول الطريق كنت قاعد بتصور؟ no بس من هون بلشت، من طلعت من الدار وصورت شوي وبعدين من صورت. مش تفكروا ترى المحل صغير، محل هيوج على راي ابو خميس. يوج شو هذا يابا؟ يلا نراكم بالقريب العاجل عشان بدنا نروح نروح هلا. يلا هاي صاحبتي هاي كانت تموت في محمد، بس الحمد لله ما رضيش ياخذها. بقول لك ناصحة مطبلحة. طلع عليها مثل ميزان الجزر. هيا الشيش شاي، ها. Come on, stop. هاي طلعوا، ها. Stop, stop, AJ. طلعوا مصغرها. ها، لقيتها فرصة. ايوه، she have a chance now to hug you. She have a chance to take a hug now. Jamal, Okay, يلا. stop. She gonna cut me with a scissor, man. Good, thank you. طبعا احنا بنعمل عندنا الحلو هذا هون في المحل، وهي محمد قاعد بيعمل في خبزة. يلا.